رحلة تنظيم نيو ستيج بتبدأ قبل الإيفنت بشهور. الإيفنت ده بيبقى تجربة بنحاول نفيد بيها أكبر عدد من طلبة حاسبات. السنة دي إيفنت نيو ستيج بيتعمل للمرة 17 على التوالي، وعلى مدار السنين دي كلها الإيفنت بيبقى نيو ستيج فعلا لأي طالب جديد بيدخل الكلية. ومن أول ما تدخل المكان عشان تعمل الانترفيو وإحنا بنحاول نفيدك بأكبر قدر ممكن. التجربة دي بتبدأ بحماس وشغف جديد، ومع كل خطوة بتاخدها بنكون بنجهز لك تجربة مختلفة تماما. قالوا الأحلام زي الأمواج بتتكسر على صخور الواقع، بس في ناس عرفت تكسر صخور الواقع بحلمها، وفي ناس اتنازلت عن أحلامها. الأحلام ما بتموتش، إنما ممكن تتنسي. احلم حلم يكون شمس تنور حياتك، كل المخاوف والحدود أوهام مصدرها ذاتك، وافتكر دايما إن حدودك الوحيدة هي انت. الواقع كسر حلمك، الروح ما بتتكسرش، خد من الكسر درس وارجع تاني اقوى وما تسلمش. مفيش احلام بتموت، الحلم ممكن يتنسي، ثق في نفسك وفي ربك، كمل مهما الواقع قسي. الواقع كسر حلمك، الروح ما بتتكسرش. واخيرا بيجي اول يوم في الايفنت، كل حاجه جاهزه، طلبه داخلين متفاجئين وفرحانين. نفسك وفي ربك، كمل مهما الواقع قسي. اسمع، استحاله تلقى الراحه والسلام في الاول، وظروف مش عادله والاكتئاب يبدا جواك يغول، واوقات هتدوق خساره واليقين يبدا يتحول. هتتفاجئ كتير في الرحله بجد ومش بهول. اثبت، جمع نفسك، ركز وما تسلمش، وافتكر تعريف الناجح انسان حالم ما استسلمش. احلام من غير مجهود ملهاش تسميه غير اماني، عشان تحقق حلمك تزرع 100 فدان تفاني. خدت القرار هكمل والغي اي حل تاني، نسفت فكره الرجوع نهائي من كياني. انسى الماضي، تحت ايدك كنز اسمه النهارده، خد لك كل يوم في سكه تحقيق حلمك حتى خطوه. مش سهل تحقق حلم، بس الاصعب انك تنساه. لو استسلمت واتنازلت ضاع منك معنى الحياه. سر تحقيق الاحلام الالتزام والاستمرار، وانك تخلص من قلبك مهما كانت الظروف مرار. الوقت اللي منافسينك فيه نايمين، قوم انت اشتغل، فضلوا السرير وانت فضلت تقوم وتصنع بطل. ربك عادل، عليه توكل هتشوف المعجزات، بالايمان وبالممارسه تتحكم في زمام الذات. الواقع كسر حلمك، الروح ما بتتكسرش، خد من الكسر درس وارجع تاني اقوى وما تسلمش. مفيش احلام بتموت، الحلم ممكن يتنسي، ثق في نفسك وفي ربك، كمل مهما الواقع قسي. الواقع كسر حلمك، الروح ما بتتكسرش، خد من الكسر درس وارجع تاني اقوى وما تسلمش. مفيش احلام بتموت، الحلم ممكن يتنسي، ثق في نفسك وفي ربك، كمل مهما الواقع قسي.